السلام عليكم خوتي، واش راكم لاباس؟ وهذه ماشينه كما راكم تشوفوا انا ديجا راني بديت الخدمه. راح نوريكم ان شاء الله كيفاش كانت وكيفاش راح تولي ان شاء الله. هذه بعد ما ديمونطيت وبديت نخدم فيها كليو دوموندا باش نعاودوا لها كلش، نعاودوا لها لي رولوليتات، نعاودوا رينوفاسيون جينيرال. دوك ان شاء الله نوريكم اشغال كيفاش راهي تمشي وكيفاش راح تولي الماشينه باذن الله ان شاء الله بعد ما نخدمها ان شاء الله ونرجع للحالة الطبيعية تاعها بإذن الله. فوالا هنايا بعد ما ركبت كلش سي بو لاكسيسوار تاعها مونتي، لي موتور مونتي. هنا تيست امبريسيون في الفيد باش نشوفو لا ماشين اسكو كلش مريقل. بيان سير قبل ما نبلاصيو لي دات قبل كلش لازم نديرو لي تيست تاعنا، والحمد لله التيست كان 100% ما كاين حتى مشكل الحمد لله كما راكم تشوفوا. دوك نبداو ان شاء الله عملية لاسامبلاج تاعنا. والحمد لله هذه هي النتيجة النهائية. ماشينة رجعت تخدم شعرها الحمد لله. دوك راني مونطيت ثلاثة وحدة، دوك ان شاء الله نزيدو نعاود مونطي لاطي الدوزيام تاعها وترجع لا ماشين ليطا انيسيال والحمد لله.